على الصلاة حي على الفلاح حي على الدعوة والسلام القائمة سيدنا محمد وسيق الجزيرة والعزيز الرحمن والسلطان محمود الذي وضعنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد أصحاب محمد وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد. بسم الله اللهم افتح لي أبواب رحمتك لا تفرق المفتاح. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. ما شاء الله تبارك الله बैतुल्लाह शरीफ आज खमीस जुमेरात के दिन जो है रश होने की वजह से नीचे बिल्कुल फुल हो चुका है, जिसकी वजह से रास्ते बंद किए जा चुके हैं। माशाअल्लाह तबारक अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।